عليكم، صباح الخير، واش راكم؟ اليوم راني فرحانه بزاف. اليوم لانيفرسير تاع وليدي الصغير، دار عام. راح نشارك معكم واحد لو غاتو لتر كيك، كعكه الحروف. ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاع اليوم. ونبداو في لي زانغريديون. اليوم عندنا هذه سون بات سابلي. انا برك راح نزيد لها اللوز وشوكولاته الطي. هذه واش نسحقوا 250 غرام تاع زبده، 250 غرام تاع سكر غلاس، 2 حبات بيض، لا فاني، مغرفه صغيره تاع لا لوفور شيميك، و 50 غرام تاع فرينه، وعندنا 2 مغارف 500 غرام تاع فرينه باردون، وعندنا 2 مغارف كبار تاع شوكولاته طي، اي ماركه تكون متوفره عندكم، وزوج مغارف كبار تاع لوز ولا 3 مغارف على حساب. هذه اختياري كيما تحبوا تنحوها نحوها. انا هذه الاضافه ديالي انا. دوكا نبداو في تحضير الوصفه. كنجوزو راح نجيبوا الريسيبيون اللي راح نديرو فيه. فوالا نبداو بالزبده، تكون طريه لا مارغرين تاعنا باش تجيكم سهله في الخدمه. هكذا شوفوا كي تكون طريه. انا خليتها من البارح في الليل باش تجيني سهله في الخدمه. فوالا تخدموها هكا شويه وتزيدوا عليها سكر غلاس. سكر غلاس ماذا بكم غربلوه باش يجيكم سايله كانوا فيه لي غرومو. دوكا هادي واش ندير لها، نخدمها اون بوماد ونولي لكم. دوكا بعد ما رانا خدمناها بوماد، شوفوا كيفاش لازم تكون. نبداو نزيدو البيض، هادوك 2 حبات تاع البيض نزيدوهم في ضربه هكذايا ونخدموها كامل حتى الزبده هذيك والسكر يتشربوا كامل هذاك البيض. فوالا رانا شربت البيضه وتشرب لهنا. واش نزيدو لا فاني والقرصه تاع الملح. فوالا نزيدو نحركوها شويه. بعد نزيدو شوكولاته الطل، نزيدو شوكولاته الطل هكذا، نزيدو لا بودغ داموند ونخلطو كلش. فوالا ومن بعد نزيدو لا فارين. نكملو الوصفه ديالنا. نزيدو الخميره لا فارين باردون، نزيدوها بالعقل هدايا. وراي فيها مغرفه تاع الخميره مغربله، ولازم لا فارين لازم تغربلوها باش يدخلها الهواء وتجيكم سهله في الخدمه ولا بات تجي شابه. هكذايا هكذا دوك حتى نكمل كامل الكميه. شوفوا هنايا 500 غرام اللي زدتها ما كفاتش، باسكو كل فرينه ولا مارك ديالها. هذه هي صافي. راني زدت هنايا 100 غرام، راني زدت 100 غرام، ما نزيدهاش كامل. ونشوف كاين فرينه اللي تشرب، كاين الفرينه اللي ما تشربش. المهم لازم تحصلوا على هاد لا تيكستور تاع لا بات تكون ملمده، ماشي يابسه كمان وماشي طريه كامل. دوك انا هاد لا فارين ماشي مالفه نخدم بها، حبيت نجربها صافي ما شربتليش. دوكا حتى تتلم العجينه ونولي لكم. دوكا هكذايا باش نلموا العجينه نسقموها، ما تدلكوهاش. بالك كنت تدلكوا العجينه تاع لي سابلي، ديروا شويه فرينه سور البلان دو طرافاي ولموها هكذايا. دوك نديروها في السيلوفان ونديروها في فريجيدير بوندون اون دومي اور. فوالا كيفاش العجينه تاعنا راني لمتها. دوك نديروها في فريجيدير ومن بعد نخدموها ونفصلوا الحرف تاعنا سور البابي سولفوريزي. شوفوا هنا بعد ما ارتاحت لاباط في الفريجيدير خرجتها، قسمتها على زوج، درت 2 بار باسكو باش نديرو دو ايطاج. لا دوزيام بار لا بروميير بار حليتها. بعد كي تحلوا لاباط على 5 ملم تاخذوا البابي سولفوريزي وتفصلوا لا لتر تاعكم، تفصلوها على حساب لاباط اللي حليتوها باش الحرف يجيكم سوا فوقها. هادي هكذايا. دوك نقطعها انايا بالموس ونرفدها، نحطها في البلاطو ونديرها طيب كيما طيبوا لي سابلي سوا.
هاوليك الكاطو تاعنا، هاني حطيتو لاباط تاعنا، راني حطيتها في البلاطو. دوك نديرها طيب بوندون 10 à 15 مينوت ونحوها. ما لازمش طيب بزاف حمراء باش يجينا طري البسكويت ديالنا. فوالا خرجت من الفور. شوفوا خلوها تبرد، غير سحبوها من البلاطو وديروها في بلاصه وين كاين الهواء باش تبرد، باش من بعد تقدروا ترفدوها. ولا دوزيام راهي طيب. دوك من بعد نتلاقاو في المونتاج. هنايا راح نكملوا المونتاج تاع الكاطو ديالنا. واش نديروا؟ نوجدوا لا شانتيي، اون كريم تري سامبل، ما تكسروش راسكم. لا شانتيي، اون ميزور تاع لا شانتيي، اون ميزور تاع حليب بارد، وطبليطه تاع شوكولا نوار. دوكا واش نديروا؟ في البيتران نديروا الحليب ونديروا لا بودر دو شانتيي ونديروا هاد الدور. هنا شوفوا لا شانتيي كيفاش هي طلعت. دوكا واش نزيدوا لها؟ نزيدوا لها هذيك الشوكولا اللي ذوبناها. فوالا 100 غرام تاع الشوكولا دايبه، هذه هي. دوكا نعاودو نديرو الباتور اون مارش باش تتخلط لنا هذيك الشوكولا. الكاطو هنا شوفوا الكاطو ديالنا. هنا صرا الدراري دناو ليه. شوفوا كسروه لي، بصح ما تخافوش كاين اون استوز. ذوبوا الشوكولا بلا ما تزيدوا لها حتى حاجه وتسوديو هذوك اللي تكسروا. تسوديو ديروا الشق، ديروا دخلوا الشوكولا ودخلوا زيدوا طلوا من الفوق. هنا تاني ولا هاد الطبقه تجي من تحتها، ميم الا جات من الفوق سي با غراف باسكو راح تتغطى بلا كريم. هذه سي اون استوس باش الا تكسرت ما تقولوش الكاطو تاعنا يلي غاتي وكامل. دوكا واش راح ندير انا؟ راح نبدا ندير لا كريم تو كامل الكاطو ديالنا. فوالا هذه هي. دوكا نبداو نديرو لي غوزاس تاعنا. فوالا هكذا بهذه الطريقه حتى نكملو كامل لو غاتو. فوالا هنا عندنا شويه جوز ولا شويه لوز ولا شويه كاوكاو غريي، نكسروهم باش نزيدوهم داخل لو غاتو. زيدنا الغاتو تاعنا يجينا غورمون. فوالا غير نكسروه برك هكذايا برك. فوالا دوكا واش نديرو لهنا لو غاتو تاعنا. فوالا شوفوا انا درنا المكسرات كامل تو واش حبيتو واش كان عندكم، وإلا ما كانش سي با غراف خلوها هكذاك. دوكا نبدو نحطها نبان هكا يدي. دوكا واش نديرو لا دوزيام كوش. فوالا نبدوها غير بالعقل، ساعفوا غير بالعقل. هوب تكسرت. شفتوا لازم تكونوا فريمون برودونت، سي با غراف. راح يتغطى بلا كريم ونبداو نبوشيو لا كريم تاعنا. فوالا هكذايا حتى تكملوا كلش. بعد ما كملنا لي غوزاس تاعنا. فوالا دوكا نحكموا الشوكولا تاع الطل نديروها في البوشيط كيما هذه هكذايا صغيره هادوما، ونعمرو هادوك لي فيد. فوالا هكايا. هكذا ما تجي شوكولا في شوكولا. فريمون الدراري يموتوا على على الشوكولا خير من لي فخوي. وهذيك وين تكسرت سي با غراف تعاود تتغطى بيسكي راح نقسموها ماشي مشكل. نتوما سيو حاضروا. انا درت اون غروند ليتر صافي سي ديفيسيل باش الواحد يميتريزيها هكذايا. دوكا نوجد كامل لا غارنيتور اللي راح نديرها وتشوفوا كيفاش راح نكمل لا ديكوراسيون تاع هاد لو غاتو ديالنا. دوك بور لا ديكوراسيون عندي شويه لي فريز، شويه لي سيريز، عندي دي سمارتيز هادوما لي دراجيون شوكولا اللي عندكم. عندي شويه جوز وشويه دي بونبون مع لي غاتو هادو كيما الاوريو ولا هذا ماكسوم مليح تاني. وهذه لا بار دو شوكولا اللي كانت عندي غير وحده قسمتها على 3.
شويه لي دراجي هادو شويه حلوه اللي كانت في الدار. دوكا نبداو لا ديكوراسيون تاعنا. دوكا واش ديروا؟ ما تقيدوش وحديكم، لازم هادي نحطها من لازم هادو لي غاتو حطي ان بو بارتو. فوالا لي فريز هنا فوالا هكذايا هكذا زيدوا لي سوريز هكذا. ماذا بيكم لا سوريز تكون بلا كو، ما ديروهاش بلا لا كو باش تجي شابه. وكي تشلوهم لي سوريز ولي فريز نشفوهم مليح بالبابي ابسوربون باش ما تبقاش هذاك الماء يقطر. فوالا حطوا ان بو بارتو. هذه هي. دوكا نديروا الجوز. دوكا نبداو نديروا الجوز تاني. حطوا تاني ان بو بارتو، لازم يكون في كل بلاص. لا بارتي اللي نقسموها نلقاو فيها شويه من لي فريز شويه من الجوز هكذايا. ولا عندكم دي زاموند ولا عندكم دي غاتو هكذايا. فوالا نحطو هكذايا. هيا لازم تخمو على لي بار وين تقسمي تلقاي شويه من ان بو دو تو. دوكا هادو لي سمارتيز. فوالا حطيه هكذا. هذا ان غاتو بور لي زونفون. لازم تكونوا جينيرو، لازم تكثروا من لي غورمونديز هادو يموتوا عليهم الدراري. فوالا حطوا هكذا. شتو كيبداو يبانو كيبداو يجوا لي كولور شحال شابه ولا شباب الكاطو. فوالا منا تنساوش كامل لي بتي كوان هادو اللي نساوهم حنا لازم نديرو بارتو. فوالا هنا. دوكا نبداو هادوما في لي دراجي هادو دوغي اون توش تاع لي مامون. نموتو على الدوغي حنا لي مامون. فوالا حطوهم. حطو هنايا. انا حلات لي على بالكم راني غير نعمر. فوالا الدراري راهم فرحانين اليوم، راهم يستناو في لافيت. ما عندي ما نقول لكم. فوالا هذا تاني هذه الحلقومه. حطوه هنا وين نحطوها تاني هنايا. هذا لو بيسكوي هذايا لو غاتو والشوكولا وين نديروه. فوالا هنا وهنا. دوكا هاد الداله تاع هاد لو بيسكوي. بون حطوا واحد هنا، حطوا واحد هنا، نديروا واحد هنا، نديروا واحد فوق هنايا. هذا هو الكاطو تاعنا. سي بون انا كملناه. سي جولي سي بو. دوك ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا. و جويز انيفرسير ا مون فيس ا مون بيبي. وان شاء الله نتوما تاني تجربوها. ما تنساوش ابوني لايكي بارطاجي لو فيديو لا فيديو هذه تبارطاجيوها ان شاء الله. ونوعدكم بدي غوسيت واحد اخرين ان شاء الله. سلام.